اخويا لو جت سالفتنا كده هتاخدنا. بقول لكم ايه، يلا احنا اتحاصرنا يا رجال، اتعامل علينا كبير. واقفين ليه؟ ادخلوا علينا، يلا كلكم ادخلوا علينا، وكل واحد ورا عبد الجرده. يا نهار اسود، ايه ده؟ وحرام اللي شرط كمان ده، انا لازم اروح اقول لابو عبد بسرعه. ايوه مين ايه يا عم زعتر، في ايه خير؟ ابنك بيتخانق يا ابو عبد. ايه ده؟ مع مين؟ مش عارف والله، مع ناس كتير كده لابسين ده الحمر. يا نهار اسود يا حاج، يا حاج الحق يا حاج، يا حاج الحق بسرعه. في ايه يا ولية؟ الله يخرب بيتي، ابنك بيتخانق. بيتخانق مع مين؟ يا عم زعتر هو اللي شافه، بقولك بيتخانق مع ناس لابسه بدل حمر، اكيد دول العصابة. ايه؟ طب المفروض نعمل ايه؟ اللي تعمل ايه؟ قوم نروح لهم. نعم؟ انت مجنونة؟ دول معاهم اسلحة وهم كتير، مش هنعرف نعمل معاهم حاجة. والله لو هم جيش، ام عبده تقدر على اي حد. ما تجيش. اه يا ولية مجنونة. اهو. ايه ده؟ ماما؟ انتوا ايه اللي جابكم؟ والله امك هي اللي جابتنا، انا قعدت اقول لها بلاها. احنا ما بنخافش، واللي يجي على ابني اكنه جه عليا. ايه ده؟ ما كناش من كده. ايه ده؟ الله عليك يا ام عبده، ايه ده؟ ايوه يا ام عبده اديله في وش، ايوه كده اديله، ايوه يا ام عبده اضرب يلا. انت فاكر نفسك هتعرف تضربنا يا عبد؟ هنعمل فيهم ايه تاني؟ احنا نطلب لهم الحكومه تيجي تاخدهم. صح يا ابو عبد، نطلب لهم الحكومه. اه والله هم ما لهمش غير كده، تعبطوني ولاد الايه. الو الحكومه معايا؟ تمام يا باشا، احنا مسكنا العصابه اللي بتخطف الناس. اه وربطنهم هنا. تمام يا باشا، تمام. خطفنا الابن يا جوب. هاتوا النار، هات البنزين وتعالى ورا.
بتاعتك.